هذا نبدو غميس نوزالا كيسيون نوسالين دي فرنسا حيث بوساكي كان الموث جيون ورجاز يتوسنان ذي ثلاث تمازيغ ذوك السلم ذي نس ذوك نادي فلاس على دغاين يرزان ثسني لستنا لي لينغويستيك وكيد تسوالي مع ثطاس ديون اذا ثيسنا البروفيسور محمد داخلي حدادو يقوضن هي غير لا فوربي ذا سالي دي فرون صغور اعقال تواشولتيس ذوي ذي قرضنا تسمكتير محمد داخلي حدادو ذو نيقلولن في نوفمبر 1954 ذي ثمورث للجزائر تما ناثو غريس ذي الجهه فقايث وذي فذا القراينس ذي ناو وين دغا إد خدمن طاس تزراوين غاف ثلاث نتمازيغ طاس قد لي سندغان إد يسوفا على دغا ذقوامك قلا قد يلي وسلم نتمازيغ ثمكات سوارو ثمازيغ ثامك إقلا قد يلي وقلب ذو سكفل غاف يمسلاين وينك إج توفرن ذيك سد سمكتا كان نتا يقول أنا لدارك سكوسن 1994 جيد لا كولتور إد لا لونغ بربر نغيون نوناذي ذي نماك نقلب ذي ثلاث لكو ذي لسن تمازيغ يورا غن غف يمازيغن يتوسنن وذ إدي جاني سمو نسن ذو قمزروي ذو وطاس الأمور النظام على دغا ذي ثمتين ذي ثمازيغ سمثال بروفيسور محمد داخلي حدادو وين داغن يخدم من طاس تزراوين وين داغن يقلحان ذو طاس نوذ ماون نادي إجلوذان ويجنوض حن غاف تمازيغ سمكا كان وين يخدم القرايه نس ذاكي في فرنسا في ثمورث للجزائر وين داغن إجنوذان فين جان إمزورا ذكيذلس لاكو ثلاث تمازيغ ثناد سيان سبيسياليست اون لينغويستيك وذم يارو داغن ذا مسناو ذي تسني لس وين إيغوران إذليسنا تسمكا كان البروفيسور محمد داكلي حداد فلاسيا فوربي وين إجلان مسلاي أكني وثاون ثمازيغ ثلاث تيمات أكني وثا غن فرانسيس سمرا بين يتوفرن داخلي نس لا لونغ فرونسيز لو ثلاث تعرف ذا غن شكون وين يجي خدمن ناديا ستثلاين إمارة وديما إلمن ثلاث تمازيغ سيسمي وسيسم نخدم دين مالن بربر تلفزيون سيسم ذا غن نهي مغنا سنة تمازيغ ويدي تناضح ويدي كاثن فلاس أنواجه الكل ونعزي ثوا شولت البروفيسور محمد داخلي حداد ويدي لاند قاث وغريسنا غوندا النظام افلاسيا فوربي غساني نس ذي ثلويث وكني قار ونزين ارجاز نتسمتثن ماراثن تسو ماشي ماراثن مضل خاصميلا دام واحد داكلي ويني قبلان ساخا نس انقارو ماشي اسمين صديقي ميتوان ساخ 6 كيلو نورا ذو قمزروي ان تسكلا تسنيلس لا ليتيراتور لينغويستيك أمازيغ فلاسيا فوربي تسمكتاد نوغال غار سوغار نتلقي نسالن فلاس غاف من المادي لي مضلتينس كسالن ديت دون تسمكتاد سالي دي فرون تصبحيث بوساكي. Le dictionnaire guinéen يفقد دوك سوغاس 212 c'est-à-dire pour le 50e anniversaire de l'indépendance. L'indépendance, أطاس تمغلي وين يقلنا في الانديبوندونس من كل يوم مشيت يخدم لكن راسه الخدمه تكتاف هذا الوقت تكتاف فم زروي نتمناضين للجزائر لكن هاد السكنه لاصل نتمورتا غينيا انسى تمورتا غينيا يدوغم يجلس نينس تمسلايفيس دونك لو ديكسيونير غينيا جمع ديكس أكثر من 500 يسمعون متمدينين للجزائر متمدينين أو تسودرين للجزائر في مدينين يكسعان أمزروي أتفكران ذيا الجزائر وهران قسنطينة تيزي وزو فقايت بويرة عنابة إتسيتيرا دونك ذا شو خدمة عن كينيا فكيرد أكزول ريزومي نمزروين ينس مثال ليس تقديمت أرثورة إفكير ذاغن إسميس أمشي قلا في ثالي تقديمت أمشي قلا ثورة ذا شو المعنى نينس وفيرد أعطس بوال نتمدينين للجزائر خاصة تمسلين تاع تمازيغ لاصن سن تمازيغ زعما تفكر كرام ديال كرا ديال هذا شو عندي هكذا باغ اكزومبل
سكيكدا سكيكدا اسميس تورا اسميس سكيكدا اسميس سكيكدا ذي ثالث ففينيقيث فرومانيث روسيكادي فوالا سكيكدا روسيكادي مقاربين ذي ثالث تلماس ثالث تلماس البكري يقول قانوس 10 يدريسيد سيسم تاسيكدا دونك فوالا روسيكادي اسمها مزيغ الفينيقيين كان دي سميس روسيكادي مي روس تفينيقيث روس دقروي روسيكادي ايكادينيا ان بكيت تفسيرن قام بلي ايكادينيا دازرو ذي التركيز الناف ايكادي المعنى ازرو ام قران ازرو ام قران دونك يزمان الحال ذكروا بزروا ام قران ذي ثالث تلماس سي تسيكدا المعنى باللي وغالن افال غانينينس لا فورم نينينس تمازيغ تسيكدا avec l'arabisation c'est devenu skikda skikda donc اسم غينيا اسم قديم من زيك يسعى اسم تمازيغ الفينيقيين اكو ذي رومانيين كان في اسم من روسيكادي ذي ثالث تلماس اما ذي ثالث تلماس ثالثين سلمت المعنى ماشي عربا باسكو ذي ثالث النيا ذي مازيغنيك حكما ثقل ذا ني مازيغان ذي ثالث النيا دونك اسميس تاسيكدا ومن بعد هاتي فورماسيون نينس يوغان سكيكدا ايرومين وهولندا زاغن سكيكدا و ذي ثموننت لانديبوندونس يقيم سكيكدا